بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل معكم مع سلسلة تمارين في الاهتزازات، واليوم إن شاء الله مع التمرين الخامس من المحور الثاني. للتذكير، المحور الثاني هو sur les oscillations libres non amorties. نص التمرين الخامس هو كما يلي. Dans la figure 2.28 la masse de la tige OB est négligeable. إذا أول معلومة يعطيها لنا باللي la tige OB est de masse négligeable. Donc la masse est égale à 0. Donc واش معناه؟ معناه ما عندهاش énergie cinétique وما عندهاش énergie potentielle لأنه la masse تاعها تساوي صفر. À l'équilibre la tige est horizontale. Donc à l'équilibre هذه هي كانت هكذا في حالة تيتا تساوي صفر. On ne s'intéresse qu'aux oscillations de faible amplitude. لما نقولوا des oscillations de faible amplitude واش معناها؟ معناه sinus θ تساوي θ و 1 moins cos θ يساوي θ carré sur 2. صح. أول سؤال trouver l'énergie cinétique et l'énergie potentielle du système. صح. كالعادة في الفيديو الجزء الأول نحسبو الانرجي سينيتيك، فيديو آخر نحسبو الانرجي بوتنسيال، ثم بعدها نحسبو ليكواسيون ديفيسيون دو مومون. هكذا المراجعة تسهل. لما تحتاج انرجي سينيتيك ترجع الفيديو الأول، لما تحتاج انرجي بوتنسيال أحيانا أنت لما تشوف البي دي اف يكون عندك إشكال في جزئية معينة، ما تضطرش تشوف كامل الفيديو، يعني ترجع غير للفيديو اللي يشرح لك هذيك الجزئية هكذا باش يكون تكامل بين لا فيرسيون بي دي اف و لا فيرسيون فيديو اللي في اليوتيوب. الآن كما قلت لكم اليوم نحسبوا الانرجي سينيتيك. الحاجة الوحيدة اللي عندنا الانرجي سينيتيك اليوم هي لا بوتيت ماس هذه، لأنه لا تيج ما عندهاش إماس، لو روسور ما عندوش إماس، يعني لا ماس الي نيجليجابل ماشي ما عندهاش، دونك نحسبوا غير لا ماس. الآن كالعادة الانرجي سينيتيك de la masse est égale 1 demi 1 la vitesse au carré d'un point بعد نخيروه زائد le moment d'inertie par rapport le même point fois la vitesse de rotation au carré اللي هي θ point. دونك كالعادة لازم عليا نعرف نحسب، تسمحوا لي أول حاجة نخير لو بوان. لو بوان اللي نخيرو، شوفوا الخيارات اللي عندي. نقدر ندي لو بوان او، نقدر ندي لو بوان او على اساس انه لا فيتاس تاع او تساوي الصفر، تساوي الصفر. كيما نقدر ندي لو سونتر دو غرافيتي لو بوان ا، كيما نقدر ندي لو بوان ا. علاش؟ لانه ا هو لو سونتر دو غرافيتي. واش نستفاد منها؟ نستفاد انه لو مومون دينيرسي بارابور ا اللي هو نفسه لو مومون دينيرسي بارابور جي راح يساوي الصفر. لماذا؟ لانه سي اون ماس بونكتويال، كتلة نقطية مهملة الابعاد، وقلنا دائما انه عزم عضلة كتلة نقطية بالنسبة الى مركز عضلتها يساوي الصفر. اذا عندنا الخيار، اما نحسبوها بارابور او إما نحسبوها بارابور أ ونلقاو نفس النتيجة. أنا لو يرجع لي الخيار كان ندير لو بوان أو، لكن أنا واش ندير؟ نحسبهم بالطريقتين معا باش تشوفوا شكون الأسهل شكون الأطول وتشوفوا بلي نلقاو نفس النتيجة. إذا تبعوني لو بروميير ولا لا بروميير ميثود. ندو لو بوان بي و لو بوان أو. دونك لا فيتاس تاع لو بوان او تساوي الصفر، الشي اللي يستلزم انه لينيرجي سينيتيك هذه تروح، بقالي غير ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور او تيتا بوان او كاري. صح. بقالي الان لو مومون دينيرسي بارابور او يساوي لو مومون دينيرسي بارابور ا اللي هو بارابور جي بلوس تبعوني لا ماس او ا au carré، تيورام معروف تاع لو مومون دينيرسي.
اور كو هذا يساوي الصفر هضرنا عليه. دونك لو مومون دينيرسي بارابور او راح يساوي ام او ا او كاري. او ا اخواني سوبريمي هذو باش يبان لي هذا هو او ا، هذا هو او ا. دونك يساوي ال او ا هم عطاوهولي. دونك تجيني هنايا ام او ا او كاري، دونك سي ال او كاري. اذا لينيرجي سينيتيك راح تخرج لي ان دومي. لو مومون دينيرسي هو ام ال او كاري تيتا بوان او كاري. وهذه كالعادة نسموها هذه نسموها ام زيرو، نحتاجها فيما بعد. إذن هذا في لو كا وين دينا لو بوان او. الآن نعاود ندير لو بوان ا، نعاود الحساب بور لو بوان ا. صح. دوكا ندير لا دوزيام ميثود. ندي لو بوان هو لو بوان ا اللي هو نفسه لو بوان جي سونتر دو غرافيتي. هادروني على الحمر خطرة ننسى روحي. الآن دونك واش تولي إنرجي سينيتيك؟ دونك لو مومون دينيرسي بارابور ا راح يساوي الصفر. إذا الإنرجي سينيتيك تبقى لي ان دومي تي تساوي ان دومي ام لا فيتاس تاع لو بوان ا او كاري. الباقي يروح بصفر. تحبوا نكتبوها باش نذكركم نكتبوها ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور ا تيتا بوان او كاري. هذه تروح بصفر لأنه لو مومون دينيرسي يروح بصفر. صح. دوك بقى لي نحسب لا فيتاس تاع لو بوان ا. لا فيتاس تاع لو بوان ا إخواني الكرام هي لا ديريفي بارابور او طون تاع اكس ا. اكس ا هوك أنا درناها لكم في الرسم. دونك نعتمد على المثلث هذا، تبعوني. الوتر هو ال، هضرنا عليه او ا هو ال، والونغل هو تيتا. إذا عندي مثلث بحيث نقدر نقول بلي اكس ا دونك هي لا ديريفي بارابور او طون تعمل تاع ال سينوس تيتا، وهي نفسها لا ديريفي بارابور او طون تاع ال تيتا. دونك في ا واش راح تساوي؟ الطاولة نتاعها راح تساوي ال تيتا مباشرة. الآن دونك نقدر نكتب لينيرجي سينيتيك تي تاع لا ماس ام تساوي ان دومي ام لا فيتاس هي ال او كاري. عفوا هنا تيتا بوان ياك، عفوا لا هنا ماشي تيتا بوان، نقول لا ديريفي بعد لا ديريفي تولي هنا تيتا بوان. دونك هنا ال او كاري تيتا بوان او كاري. وهذه كيما قلت لكم نقدروا نسموها ام زيرو. ولاحظوا بلي لقينا نفس النتيجة، لقينا نفس النتيجة. تقدروا تعاودوا نرجعوا تشوفوها. هاي لك النتيجة ان دومي ام ال كاري تيتا بوان او كاري. ولقينا ايضا هنايا ان دومي ام ال او كاري. اذا تحصلنا على نفس النتيجة. اذا انت اختار لو بوان اللي تحب. انا يظهر لي انه لو بوان او هو الاسهل، ايضا لو بوان ا اسهل كذلك. اذا هذه فيما يتعلق بالإنرجي سينيتيك. نتوقف في هذا الفيديو في الجزء الاول هذا يتوقف لهنا، ونرجع في الجزء الثاني ان شاء الله لحساب الطاقة الكامنة. الى ذلكم الحين استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.